السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدري لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم ديالي يلقاكم على خير وبخير في احسن الاحوال. بالنسبه للفيديو ديال اليوم انا جيت المخبزه، خصني نتغدى شي حاجه. الفيديو ديال اليوم غتكون فيه واحد المفاجاه ان شاء الله اللي محضرها الزوج ديالي وبغيت نشاركها معكم. هنايا طلعت المخبزه في سيدي رحال. يعني خديت الطاكسي طلعت. يعني فيها داكشي زوين والاثمنه يعني مناسبه. دابا انايا هنايا خديت اللي بغيت وغادا راجعه ان شاء الله للدار للطماريس. يعني جاني هنا كاين يعني مناظر زوينه، قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم وانتم معايا ان شاء الله في هذا الفيديو تكتشفوا معايا المفاجاه ان شاء الله. وكنتمنى نكون خفيفه ظريفه عليكم. ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح، وخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح. وانا ومن القنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. وانا ومن القنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. خليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما خلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح، وخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. فهمني حاسس بيا عرفني تايق فيا، بلا غضبتي خاف عليا وبالو مشطور. وانا ومن القنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون في حالي انا. وانا ومن القنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون في حالي. دابا انا قديت الطبله ديال العشاء، دابا هو خارج مع صحابو غادي نعيطوا ليه يجي يتعشى. كما كتلاحظوا انا وجدت بسطيله، يعني ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو ديال التحضير ديال البسطيله ان شاء الله. وخليكم معنا مازال ان شاء الله التتمه ومازال المفاجاه. دابا ما بخبروا والو، يلا غادي نعيطوا ليه يجي وانتم نخليكم معنا ان شاء الله سنكملوا الفيديو للاخر. يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح، وخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح. وانا ومن القنا عجبني. طيعنا